ميركاتو الراجا، واخا سيدي، الراجا جابوا مقدام عاوتاني، راه مشى وعاود رجع خفي ضحاك، شي واحد سميتو الشرايبي، شي واحد سميتو ولد الشيخ العلوي، مكعازي عاوتاني رجع، اوروكوما تا هو جا، بانون، زيد شكون اخر عاوتاني، النفاتي داروا معاه سميتو العلوي. هادو هما الميركاتو. الراجا كيف قلنا، الزيات خدا الفرقه، غير خدا الفرقه، راك شتي مع خدا الفرقة activa الشركة. وداكشي وفي الوقت. في البلاصه. ولكن انا اللي ما فهمتوش، اللي باقي ما دخلش ليا الراس، دابا هو مع activa الشركه، مع مشى للبنك خدا prêt، دغيا تسلف من البنك. او علاش الراجل تسلف من البنك؟ ياك حنا الشركة غتجي تعطينا الفلوس، علاش غتسلف من البنك؟ واخا ملي انت الشركة غتجي وجبدوا شويه. دابا بدراوي الله يذكره بالخير، الله يفرج عليه، جا جبد ملاير، جبد جوج ثلاثة وجبد وجبد وخلص وعطاه. بودريقه جبد، وبلاش حنا نهضروا على هاد الاخرين، بيروين جبد، عادل هاله جبد، كل شيء جبد من عنده الفلوس. مزيان. باش ما كتقضي. كتقضي باش ما تدخلش الديون. اييه، كتقضي وتحل وداك الشيء. دابا درتو الشركة ومن بعد الشركة الراجل مشات تسلفات من عند البنكات 3 المليار ونص. واللي باقي ما فهمتوش، بغيتك تشرحوا لي، يمكن انا ما فاهمش مزيان. دابا الراجل خداو كريدي من البنك، مزيان، خداو كريدي. دابا الراجل خدات كريدي من البنك، مزيان، خداو كريدي من البنكه وقال لك اسيدي غيخلصوا في واحد الشهر، شهر ونص، المهم شي حاجة بحال هكا، غتجيهم les intérêts كدا 60 مليون كدا 50 مليون ولا 60 مليون، شي حاجة بحال هكا، 54 56 60، شي حاجة بحال هكا. غيخلص les intérêts، انا ما نخلصها لكم، نردها لكم في شهر، شهر ونص وداك الشيء. علاش هاد السربه؟ خديتي كريدي، خديتي كريدي وخذ الكريدي وخلي عندك الفلوس وجيب اللعابه مزيانين وقضي الغرض وردوا بشوية عليك. زعما علاش ما يتردوا؟ علاش ما تزير راسك؟ زعما ما فهمتش. لا، حيت قد ما تعطلتي قد ما les intérêts. دابا الا بغيتي تدخل les intérêts نقول لك ما تاخذش كريدي كاع. لا، الا كان عندهم شي لا لا، شي تجبد هذيك الساعة نسيت، كنسحبها تجبد، كنسحبها. دابا الا كان دخلتي ابا في خباروش هذا، انت في الراديو هذا ما في خباروش هذا الحاج، صبر ما في خباروش الحاج. اخويا الحاج راه في الراديو، الله يرحم لك الوالدين، تبقاش تعيط لي مع 5:30. الله العظيم قلت لك السي عادل، هو دابا بحال مثلا كيف قلتي عندك الحق، علاش غترجع؟ ولكن الا كان علاش غترجع؟ علاش غتزير راسك؟ علاش غترجعوا في واحد؟ دابا انت خديتي كريدي، سميتي خديتي كريدي، ياك؟ le garant ديالك هو سميتو هو الشركه، مزيان. ولكن مالك باغي تزير راسك؟ ملي تخديتي كريدي غتخلص les intérêts، غتخلص بشوية عليك. لا، غادي ما نزيدش لعاب اخر ولا ما نزيدش لعاب هذا، غتطلع لي la masse، حيت هاد la masse salariale بالنسبة للزيات عنده فيها مشكل، حيت le seul فهاد الرؤساء اللي دازوا في الرجاء كاملين اللي طلع la masse salariale. جا واحد العام وبدا كيشير، اجي انت 500، اجي انت 600، اجي. دابا بودريقه جا هبط، حسبان جا ماشي هبط ريب، بيروين هبط، عادل هاله هبط، كلشي هبط. دابا هو ملي بانت القضية قال لك لا لا لا، انا ما نهبط، ما نزيدش، حبس، ما نجيبش لعابه، ما تجيبش اللعابه باش ما تطلع، باش ما تسماش راه la masse salariale عاوتاني انا اللي زدت فيها. قال لك حبس، غنسد الميركاتو ما نجيبش. مزيان خو، هذا un choix، تحمل النتائج اللي غتقول لنا واش اللي عندك الحق. إيه، دابا على حساب المدرب ملي كيقول لي دابا اللعابه اللي جبتي راه هما هذوك اللي خاص، ما كاينش خصاص. وتا هادشي ديال ال recrutement هو كيف قلت عادل، شوف اللي غادي يكون، انا بالنسبة لي ما خصوش يكون عندك بحال مثلا ديون، في اخر العام تكون عندك ديون. انا بالنسبة لي الا كانت عندك ديون على الاقل يكونوا دوك les intérêts يكون عندهم شوية ديال شوف، انا بعدا هاد l'affaire ديال الرجاء تسلفت من البنكه. يمكن باقي ما خرجوش لهم فلوس، باقي ما خرجوش لهم فلوس. ما خرجوش لهم فلوس، زيد الحاج، ما خرجوش لهم، ناخذ كريدي من البنكه. ايوا سواء. يا ودي الله يذكرك بالخير السي بدراوي، الله يذكرك بالخير الدراوي وبودريقه وهاله، هاله مسكين وبيروين وجبدوا العاقه، وهذاك هذاك ابراهيم جبد الشيكات اصاحبي، منخرط عادي، جبد الشيكات من عنده. الا كانوا الناس ميسورين في المكتب. ما هم الناس ميسورين في المكتب يجيبوا. دابا عندك هاد الناس اللي ميسورين هضرتي، دابا فاش كتجي تشوف شي لعاب جا في الرجاء غيجيبوه، كتلقى اربعة خمسة صافين، خمسة هازين tenue. وانتم انا اول مرة كنشوف خمسة في المكتب، الرئيس، نائب الرئيس، امين مالو، نائب امين مالو، المكتب كله بغى يشد tenue يتصور. جبدوا الفلوس، جبدوا شوية الفلوس قديو، علاش غتاخذوا كريدي؟ الله، هادشي انا ما فهمتش انا والله. والمهم زعما والله ما فهمت ان الراجا غنجيبوا الشركة ونسيروا الشركة ونديروا الشركة وفي الاخر واخد كريدي، علاش؟ على شهر ونص ولا على شهرين، وهذوك اللي معاك ما يقضيوش. الراجا وداخل المكتب الراجا زعما فابور، تو ما يجبد شي 1000 فرنك. غالبا الساعة غالبا هي اللي مهمه. لا، المدخول اللي غادي يكون قبل بعد شهر ونص غادي باش يحيد هذاك الكريدي، هذا هو اللي كان. واضحة الامور. ايوا صافي، واخا صافي، خذوا كريدي اخويا. واضحه، ما غاديش يكون، ما بغاوش ثاني يبقاو غاديين في هذوك الكريدي وهذاك الشيء. دابا انت كتاخذ كريدي باش تحيد كريدي. انا نشوف الحاجة اللي كاينه. بغاو يحيدوا الكريدي، خداو كريدي. عادي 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 الحاج، عادي ماشي مشكل، c'est pas grave. عادي. شوف après c'est rien du tout، mois et demi c'est pas. شوف ملي كتكون عندك بحال مثلا مداخيل oui كاينه موثوقة ومعروفة. واش جبد من عندك قضي، علاش غادي تزيد عليا؟ انا كاع غادي نجبد من عندي، راه كاين الابناك، اش كيديروا دوك الابناك؟ كاينه الحاج. فكرني الحاج، انت قبل مني انت التاريخ ديال، فكرني شي نهار الراجل خدات شي كريدي من البنك، الرجاء خدات كريدي من البنك، مشاو تسلفوا من البنك وخداو كريدي. تعقل على شي نهار الراجل، شي رئيس في الراجل خدا كريدي من البنك؟ لا، كانوا كيديروا cotisation بيناتهم، كان هذا سميتو. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك. الرجاويه كيتضاربوا ويتقاتلوا. كيديروا cotisation بيناتهم. واش تعقل على شي نهار الراجل دارت كريدي في البنك؟ لا، وهذا الشيء اللي كنا عشنا فيه. عشنا فيه، كيجيو المسؤولين كيقول لك هذا، كل واحد كيجبد ال carnet chèques ديالو كيعطيو la prime ديالك، كتاخذها في الوقت، les salaires في الوقت. هذا الشيء كنهضر على سي عبد الله غلام، راه هادشي قريب. السي عبد الله غلام، السي شوف السي حنات، شوف السي عبد الحميد الصويري. الصويري، وعلاش غنمشيو بعيد؟ تهضر معايا سي عمور، هضر معايا هكا. ها ملحن بودريقه جا لقى الرجاء الغرق المبين ديال شي 2 المليار وحيدها، حيد ما خدا كريدي، جا وتسلف وجبد من عنده. بدراوي الله يذكره بالخير، جا لقى الغرق المبين. ها انت داكشي ديال، ولكن انا شوف من هنا غنجبد لك. لا بلاتي، من وجبد الملاير من 2010 شوف وسميتو من بعد بدراوي الله يذكره بالخير. وعلاش غنمشيو بعيد؟ تا هو عادل هاله وها بيروين، وعادل هاله حيد شي 4 المليار الحاج، ولكن 4700. ولكن واش خدا كريدي من البنكه؟ ولكن كانوا ديما الديون كاينه. واش الديون كنحيدوها؟ الديون لا، باش نكون واقعي الديون كاينه. راه من انا كنقول لك اللي ما كانش عندهم ديون مثلا قبل 2014. واش دابا حنا غنفهموا احسن من صحاب فرونسي؟ كيفاش نفهموا؟ غنفهموا احسن منهم فهادشي ديال ال marketing. ولا 1+1 كتقول لا داكشي ديال الاصفر كثار. non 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 non، ما تقادوش معاهم. الناس واخدين كريدي باش يخلصوا الكريدي وباغيين يردوا فلوس كريدي في شهر، شهر ونص. خف على راسك شوية وخلي عندك l'espèce وقضي به ودير به. ولكن هما اللي كيفهموا، انا ما كنفهمش. غادي نمشي نتقدم المرجان ولا حيد عليا السميات الحاج، حيد عليا السميات، حيد عليا السميات، حيد لك السميات، حيد لي السميات. والمهم خير.